السلام عليكم ورحمة الله. هاد الناس هادو عذبوهم. شوف هاد الناس هادو جايين على اساس انهم كوفيد، هاد الناس ما عندهمش كوفيد. هاد الناس عداو عليهم. تحدى اي واحد جبدنا التحاليل بان هاد الناس عندهم كوفيد. اصلا حنا تعامينا وسكتنا على هاد المسالة بانهم قالوا لنا كوفيد، سكتنا. الجدة ديالي جايبين على العرق في الراس، قال لك اسيدي عندها كوفيد. اربعة الناس جايبينهم على عرق، جايبين اربعة الناس. هذا الاخ هذا l'ambulancier، عباد الله، جاي عندنا واحد كيقول لك حنا السلطه. شكون هو السلطه؟ يمثل من الصفة ديال انه سلطه، يعذبوهم حيين ويعذبوهم ميتين. حنا عباد الله غيبقاو ديما معذبين، ربي يرحمهم. شو هاد المهزلة كيدير؟ عباد الله، تنموت تنموت عباد الله باش يدفنوهم. ها المقابر، ها المقابر، ها هما كامل الناس كاملين. ها هما قال كنتسنى، قال لك كنتسناو العمالة. شكون هما اللي غيدفنوا؟ واش عباد الله تمحن؟ معنا بلا. واش عباد الله تمحن؟ كيجي عندك واحد تيقول لك انا السلطه، والسلطة قهرتونا، وكلنا عليكم الله الى يوم الدين، وكلنا عليكم الله. قهرتونا قهرتونا. رجع، ما ديرش، ارجع اللور، ما ترجع اللور. دو معنا السيد، رجعنا اللور. في الاخر ما داروا معنا حتى شي حاجه. انا باغي نعيط هذوك اللي دفنوهم. وعباد الله، واش حنا شوف تسخسخ في السبيطار، تسخسخ في ال commissariat، تسخسخ في المقاطعه، وتتموت على خاطرك ما يخليكش تموت. ها انت عباد الله، هاد الناس هادو انا كنتحدى اي واحد وكنتحمل كلام مسؤوليتي يجبدوا لي بان هاد الوالدة ديالي عندها كوفيد. كنتحدى اي واحد. التحليله ما عطاوهاش لينا، التحليله ما عطاوهاش لينا. قال لك شوف، اسمح لي اسمح لي اسمح لي اخويا، اسمح لي كلكم كلكم. شوف خويا، حنا الوالدة جايبينها على الراس، عندها مشكل عرق في الراس. قال لك اسيدي بان السيدة مريضه بكوفيد. شوف تصنت لي، خليني نقول واحد الكلمه، خليني نقول. جا عندنا السيد تما في السبيطار، قال لك ما غتخلصوا عليهم حتى ريال. علاش ما كنخلصوش على هادو حتى ريال؟ حيت كتربحوا على ظهرهم الفلوس. هادو كتجيكم فلوس من منظمة الصحة العالميه. علاش ملي كيتدفن واحد عادي اللي كتقولوا نتوما مريض في كوفيد كيخلص 500 درهم في الكفن، الكفن ديال متر ونص ما شحال كيخلص على 500 درهم. كيجي لهنايا المقبرة كيخلص 500 درهم ولا 700 درهم. هاد الناس قال لك ما غتخلصوا عليهم حتى ريال. هاد الناس علاش؟ حيت رابحين الدوله. شوف الدولة حتى حاجة ما كتعطيها فابور، حتى حاجه ما كاينه فابور في هاد البلاد، حتى حاجة ما. الموت الموت بالفلوس، بغيتي تموت تموت بالفلوس. هاد الناس قال لك سيروا ما تخلصوا حتى شي حاجه. هاد الناس ما كاين حتى شي حاجه. قال لك دابا l'ambulancier كيقول لك الله في السبيطار تسقسوا شو الناس كي جايين. عباد الله، واش هاد المهزله؟ هذه مهزله هذه. علاش؟ شوف هاد الناس كيتخلصوا عليهم في المنظمة الصحة العالميه، وكنتحمل كلامي، كنتحمل المسؤولية ديال كلامي بان هاد الناس هادو كيتخلصوا عليهم. ونتحدى اي واحد يجبد لي بعد les analyses ديال الجدة ديالي واش فيها كوفيد. الجدة ديالي مشات على العرق في الراس. انا ما بغيتش نتكلم في هذا الشيء، ولكن هاد الناس كيشعلوا فيك العافيه. عندها عرق في الراس، عندها عرق في الراس مبوشي. كلكم اخي كلكم في الراس مبوشي. قال لك السيدي، شوف خويا، صنت ليا صنت ليا صنت ليا. قال لك عندها عرق في الراس مبوشي، وجايبين على اساس انه حبسوا عليها الدواء، حبسوا عليها الدواء، حبسوا عليها كل شيء. واللي قال شي حاجة مرحبا، يجيبوا لنا التحاليل. مرحبا اخي، يدفنوا فينا. واش حنا باغيين ندفنوهم؟ واش حنا بغيناش ندفنوهم؟ واش حنا بغيناش ندفنوهم اخي؟ مرحبا مرحبا. راه جا واحد لا وثائق لا والو، كيقول لهم انا ما عنديش.